صارت عركة من أجواء رومانسية. صارت عركة من أجواء رومانسية لا عركة. ولك اهلا وسهلا متابعين الحلوين، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله زينين. اليوم رجعت لكم بردة فعل على فيديوهات حسين تيفي. طبعا حسين تيفي هو اليوتيوبر تقريبا الاول بالعراق والافضل حاليا وصاحب القلب الابيض، يعني هو انسان كلش محترم وانسان طيب ويساعد شكو قناة يعني مبتدئة وزينة على نحو الشهرة، يساعدهم بدون اي مقابل. اليوم راح اسوي لكم عليه رد فعل. قبل لا نبلش الفيديو، اللي ما مشترك بالقناة يشترك وفعل زر الجرس ولايك الفيديو. شباب هذا الفيديو لو طششوني لون الذابح انا وياكم لان تعبت حيل بالقناة. يلا شباب قبل لا نبلش خلوا لايكات، اتمنى نوصل هذا الفيديو 5000 لايك. هذا الفيديو ان شاء الله يعني نطب ال 5000 لان انا عندي 11000 مشترك وتقدروا توصلون فيديوهاتي لل 100000، بس حطوا لايك. اغلبية المتابعين طبوا لي على انستا ادعم قناتنا ادعم قناتنا ادعم قناتنا، ليش ما تنشر قناتنا؟ متابعيني من هسه ورايح اللي دا يشوف الفيديو حاليا هسه عينه وصادق راح اكون وياكم، اللي يتفاعل وياي بالفيديوهات والمنتدى راح انشر عليه كل قنواتكم. على الواقع جايك 1000 مشترك، اغلبيتهم اليوتيوبريه، هذا يجيك 1000 مشترك يحسب لك اياه ب 100000 يعني $100. فاني اذا جاك 1000 مشترك انا مالي دخل، فقط تفاعل وياي ومجانا بدون اي مقابل. فعلى مود ترضون، لان اغلبيه الناس تدخل تقول ليش ما تنشر قنواتنا وانت حقير وانت حكوها كلها، انت مو خشادم وانت متكبر وانت مو متكبر. اني انما اذا انشر قناتك راح يقولون ذلك بدايه قناتك قام ينشر اعلانات، وانا مو ناشر باعلانات والله. دا انشر اغلبيه القنوات اللي نشرتها قبل مجانا، بس دا يقولوا لي طبول انت تسوي اعلانات بفلوس ومبتدأ وهالسوالف. فانتوا هم ما تراعوا مشاعري، لان الناس دا تحكي علي مثل ما انتوا هسه تلحون علي. فانا منه هيك راح انشر قنواتكم على المنتدى، اذا انتم ظليتوا تتفاعلون وياي، اذا ما تتفاعلون وياي ما انشر اي قناه. يلا قبل لا نبلش اتمنى نوصل هذا الفيديو 5000 لايك، لازم بهذا الفيديو نصعد ان شاء الله. يلا خليكم ويانا. خلينا نشوف اول لقطه لحسين تيفي، الفيديو مالته اللي تعاركوا بيه. كان الفيديو كلش جميل. حسين تيفي اذا ينشر يعني بدون صوت وبدون بس ينشر الشوارع، فلوقاته حلوه يعني متميزه عن باقي اليوتيوبريه، فلوقاته كلش جميله، يعني ما حد يمل من عندها. انا من الناس كل ما ينزل فيديو اكون الاول والثاني باللي اشوفه، وعنده تصاوير يعني انا الاول والثاني اللي يشاهدون بيه، يعني من قد ما احب حسين تيفي. يلا خلينا نشوف اول لقطه ونظلوا ويانا. الشماس الحلوة نزلت للبحر الشماس الحلوة، خادري لجاي خادري خادري لجاي خادري عيوني المنى خادرة. مثل ما شفتوا الفيديو، اللقطة الأولى كانت كلش حلوة، الصبح شاي ويتمشون وخذ شاي خضري، كانت لقطة كلش جميلة. يعني حسين تيفي ما يسوي فيديو أو لقطة بها غلطة. حسين فيديو ملاحظ حيل دقيق بالفيديوهات مالاته، ما يسوي أي غلط بيهن. يعني حسين تيفي محترف مو طبيعي. خلينا نشوف اللقطة الثانية. خلينا نشوف هاي اللقطة الثانية. صارت عركة من أجواء رومانسية. صارت عركة من أجواء رومانسية لا عركة. ولك تعاركوا بهذا الفيديو، هيك تلاهم ومين ارادت تضربه هيك. يعني الفيديو مالتهم كان كلش حلو، اللقطة كلش حلوة، ما ينمل فيديوهاته، ما ينمل نفردنا، وحتى الشاهد كبار صغار يعني كل الاعمار دا يشاهدون حسين تيفي عبن فيديوهاته محترمة وما يقلل بيها من احترامه، لان يعني عارف شنو الفيديوهات اللي دا ينشرها. حسين تيفي يعني يوتيوبر متميز. خلينا نشوف اللقطة الثالثة. خلينا نشوف اللقطة هاي الثالثة. لا خطية شاي هاي كلها على مود الحجام. يلا بكت يجون. لا قصدي المارك. هاي هاشم زميهن عمود. لا كل بيتهم بالساحل، احنا ننظف ما نوصل. مثل ما شفتوا حسين تيفي كبت شاي مال مينا وخلاها بدون شاي، يعني ورا ما صبتها تشربه وكباه، ورا ما كبت شاي راح جاب لها مي تتغسل، وحذائها الا شو كان تدمر. يعني
مثل اللي دشاهد حاليا هسه خلوا لايك، اتمنى نوصل هذا الفيديو 1000 لايك. خلينا نشوف اللقطة الرابعة، خليكم ويانا. خلينا نشوف هاي اللقطة شنو هي. رايحين نجيب المناقل وهالامور هاي ما الشوي. وبداية الفيديو نقول لكم عزوز ومصطفى والشباب، انا اعتذر لي ما قلت لكم جاي، هذا ما اقول لهم انا جاي شنو تصير طلابه. مثل ما شفت حسين تيفي راح يجيب المناقل مال الشوي حتى يشوون. خلينا نشوف الصدمة مال الشوي الكبرى، ودا يعتذر من مزرعة المشاغبين على اللي دا يجي، لان هم يحبونه كلش. حسين يحبونه وهو يحبهم، فيعتذر من عندهم حتى يعني ما يزعلون من عنده عبن جاي هاي المنطقة اللي هم بيها مزرعة المشاغبين، فيعتذر من عندهم وراح شي عادي راح يروح عليهم حسين تيفي. خلينا نشوف اللقطة اللي بعدها. يلا خلينا نشوف هاي اللقطة. ابي هنا اذا اكو نحل قول لنا عمود، ليش ندفع فلوس ونصرف وهاي. هسه بلشنا بالمشاوي مثل ما تشوفون. هسه بلش الشوي. مينه تعال تعال قضي تعال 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 يعني تعال. مينه حريقة هسه ما تقدر توقفه عن الاكل. شنو هسه؟ يلا مارتي وين طبيتي بالدخان؟ مثل ما شفتوا المشاوي كانت كلش رائعة تفتح النفس، بس حسين علي حق ليش ما عزمنا على المشاوي هاي الرائعة حتى نجي وياه نشاركه بالفرحة، نشاركه بالمشاوي همات. حسين تيفي عليك حق بهاي اللقطة. يلا خلينا نشوف هاي اللقطة اللي بعدها. مثل خلينا نشوف هاي اللقطة مال الشوي. راح اقلب هاي عشان ما تقلب عوفيها ثقيلة. ابوي عوفيها. هذا راح يحترق الكفته ترى. اي لازم ينقلب. باع اني خبرة. خبرة؟ اني خبرة. مال شنو؟ ما الشوي. مال شو الزمين؟ انتي باعوا خبرتي. يلا قلب. لا والله راح ينقلب راح يا شنو؟ كم حارة هي؟ تفلت. لا تفلت دربان. هي حارة كلش ثقيلة. لا بس ثقيلة. يلا سبع دير بالك. شلون تريد اخليها؟ شجعوه. عاد الله. مثل ما شفتوا حسين تيفي فنان بالشوي، يعني ما قدروا يقلبوه حتى يشون لهم برجر، فهو قلب الشوايه. فنان هو اصلا حسين تيفي بكل شيء فنان. راح تقولون انت تحمده زايد وهاي شيء، بس والله هذا تعشرون حسين تيفي انه انسان طيب تقولون عليه، ويستاهل ملايين المتابعين. يعني ما يتكبر على اي شخص كان، حتى لو انت تراسله حاليا او شيء هو ما يتكبر على اي شيء. فاني لهذا الشيء حبيته، وانا حسين تيفي اصدقاء من العمر. يلا خلينا نشوف اللقطه اللي وراها. خلينا نشوف هاي اللقطه يلا ويانا. حارة البيتنا هسه حارة كلش بالعبارة، فجينا وقفنا بالهواء. مكان الهواء هنا واقفين بيه. حبيبتي تعبانة فتستنشق الهواء لأنه البيبي ما يصير. وعد لنا 5 أو 10 دقائق إن شاء الله راح نوصل. شنو هاي؟ الغاء مو كلش توب. حاليا بالتاكسي رايحين على البيت إن شاء الله. مثل ما شفتوا حسين والتيفي ودعاء ومحمد ومينا كلهم رجعوا من البيت بعد الشوي. حسين تيفي رجع للبيت يعني تعبان كلش، بس دا يصور اول مره رجع دا يصور الشوارع مالته. شوارع تركيا كلش جميله، وانا اتمنى اروح تركيا ان شاء الله، بس مو بالشتاء لان الشتاء يقول لك بارده كلش هناك. فبدايه ان شاء الله الربيع اذا الله راد وطش صعدت القناه اروح تركيا واصور لكم ويا حسين تيفي ومينا هناك فيديوهات مو مثل هاي الفيديوهات المشتركه. نسوي لكم فلوقات هناك وتحديات ان شاء الله اذا صعدتوا القناه. فاذا ما صعدتوها ابقى على حطتي لا يمنى ولا يسرى، هذا الله مكاني. يلا خلينا نشوف اللقطه اللي بعدها. خلينا نشوف اللقطه الاخيره العفو. وصلنا الى نهايه الفيديو. اكو مفاجآت هوايه بالطريق، انتظروها ترقبوها. باي باي، او مو باي باي، بعد كل نهايه فيديو شو نقول لكم انتظرونا في فيديو ثاني احسن من هذا الفيديو ان شاء الله. مثل ما شفتوا هاي الفيديو انتهى وحسين دا يقول قال لكم باي باي، يعني ما قال باي باي بمعنى ينهي الفيديوهات كلها، فانما يقول انتظرونا بفيديو قادم. فيعني انتظرونا بالفيديو القادم، يعني شاهدوا فيديوهات اللي تجي، لان اغلبيه الناس تشاهد اول فيديو وتروح بعد ما تجي على غير هذا الفيديو. فاللي يشترك بالقناه ويفعل زر الجرس ويحط لايك يظل يتابع القناه، لا يصير من محبين القناه وهو اصلا ينعرف بالقناه. وبعض الناس يقولون من يطبون على التعليقات او شيء
او يشاهدها مره ويروح. لا، اغلبيه اليوتيوبريه يلاحظون على التعليقات. حتى انا لاحظت على التعليقات بس ما دا ارد عليها لان اكو تعليقات يعني مالت ابتزيه يردون ويتغلطون، بس لا امسحها احذفها. فاللي اليوتيوبريه يتابعون التعليقات، حتى تعلق تعليق مو حلو او حلو دا يشاهدوا لك اياه، يشاهده بس ما يرد لك التعليق ولا يحط لك لايك، حتى ما ينزل من مغامته او شيء، لان الفيديو يقول لك هذا طشه مو طبيعيه ودا يعلق لنا على التعليقات والسوالف. فهم دائما اليوتيوبريه الطاشين حال ما يردون على التعليقات. يجوز اذا عجبه تعليقك يحط لك قلب، هذا القلب يبين التعليق بالاول، فما دائما يظهر نفسه وشي بالتعليقات، يعني يقول لك هذا ما حد يتابعه وما حد يشاهده، اغلبيه الناس تعوف الفيديوهات مالته. فلهذا الشيء الناس تتابع التعليقات، واكثر شيء تلاحظ على التعليقات، لان هو اكثر شيء المتابعين يتفاعلون به. المشاهدات مو مثل التعليقات، مشاهدات هي مشاهده بس يطلع لك مشاهده، بس تعليق يطلع اسمك وتعليقك وهالشيء. فاحنا وصلنا لنهايه الفيديو. اتمنى نوصل هذا الفيديو 5000 لايك حتى تصعد القناه مالتنا وما نظل على هذا الشيء. واتمنى اللي يشاهدوني وما يروحون بعد فرد نوب، يعني اللي كل يشاهد يشترك بالقناه ويبقى يظل يشاهد بالقناه حتى نصعد. ومثل ما قلت لكم كل قناه ضعيفه راح انشر لكم اياها على المنتدى وتفاعلوا وياي. وشكو واحد يتفاعل يقول انا تفاعلت وياك وصحيح يتفاعل، يراسلني على انستغرام، جولت الرابط مالت الانستا، فيراسلني وارد عليه. انا ماكو واحد ما ارد عليه، بس اغلبيتهم يلوحون علي زايد، فيريدون مني انشر قنواتهم، وقناتي ضعيفه. انا قناتي ضعيفه شلون انشر قنوات اخرى؟ بس اذا تفاعلتوا وياي راح انشر كل قنواتكم وتستاهلون انتم. يلا في امان الله.